أها. الو، في ألو. صوت؟ في سمعني يا صوت. شيخ؟ نعم سامعك، تفضل. سمعني. سامعك مرحبا سامعك، فيك يا تفضل. شيخ، مرحبا بكل الموجودين بالغرفة. تحياتي. أهلا وسهلا، مرحبا بك. الحقيقة يا شيخ انت بتقرأ، انت يا شيخ بتقرأ لكن مش فاهم شيء شو اللي بتقرأ عزيزي. مم. الكتاب المقدس مقسوم لعدة تقسيمات. عندك في الخلق، وفي عندك التاريخ، في عندك الشعر، عندك الأنبياء الكبار والأنبياء الصغار. أنت حينما تقرأ عن موضوع القتال والقتل، هذا تاريخ اسمه، هذا اسمه تاريخ وليس شريعة. الشريعة هي في 5 أسفار موسى، و5 أسفار موسى لا يوجد فيها قتال. القتال هو في التاريخ اليهودي. ودليل، أعطني اليهود يقاتلون الشعوب لأجل الدين. أعطيني وقت قاتلوا الشعوب لأجل أن يدخل الناس الدين اليهودي. يا شيخ يجب تمام أن تعلم شيء واحد: اليهود هي قومية وليس عالمية، هي قومية. تمام. كما فهمت أن عليك. هناك شعوب لها اسم وقومية، لا خلاص، يقبلون فهمت. الناس تدخل لهذه الدولة، لهذه الدين. خليك تمام، معي فهمت شوية. سؤالك، فهمت سؤالك، فهمت سؤالك. أيوة، إذا الآن قرأت أنت في خلاص، ما أنا مطالبين التاريخ بالرد الآن. اليهودي، وبعدين لا خليك معي شويه وبعدين كمل انت زي ما بدك، ما هي مشكله. بس آه. خليني اديك النقطه المهمه بس جدا. أرجوك يا المسيحيه، أستاذ حنا، لما أرد لا تقاطعني كما أنا لا أقاطعك الآن. طبعا من حقك انت ترد زي ما بدك، هذا من حقك، بس خلينا اخلص فكرتي، خلينا اخلص فكرتي. تفضل. فاذا حينما اليهود عملوا في ذلك الوقت بالتاريخ، هذا كان وقت محدد امر به الله لشعب اسرائيل ان يفعلوا ما فعلوه. كما ان الله جعل اليهود عبيدة عند الاشوريين والكلدان، وجعل اليهود عبيدة عند الحثيين، وجعل اليهود عبيدة عند فرعون، ايضا الله امر بقتل هذه الشعوب. فهذا وقت حصل في وقت محدد وبعده انتهى. ولكن المسيحية لم تستخدم هذا التاريخ، والمسيحية انتشرت بالمحبة، وانتشرت بأعمال عظيمة من خلال المواهب الروح القدس، بانتشار المحبة من خلالها. فعزيزي، المسيحية لا تستطيع أن تقول أن المسيحية انتشرت بالسلاح، لأن المسيحية كانت منتشرة حينما دخلت أوروبا إليها. كانت المسيحية في العالم كله، وما زالت المسيحية تنتشر في العالم بسرعة من خلال التبشير. كلمة التبشير هو جعل البشارة، أي جعل المحبة، أي جعل أخي، الخلاص للشعوب. عندك وقت طيب معين؟ يلا خذ المي. تمام. بداية أنت قلت لي إن الأسفار الخمسة لموسى لا يوجد فيها قتل، قلت ذلك أليس كذلك؟ نعم قلت. نعم تمام. سفر التثنية من أسفار طبعا موسى الخمسة. نعم. صح؟ طيب تعال اقرأ. شوف سفر التثنية، أو سفر التثنية الإصحاح 20، انزل تحت أو وإذا دفعها، عفوا بس، أيوه، وإذا دفعها الرب إلهك فاضرب جميع ذكورها بحد السيف. جميع ذكورها بحد السيف، هذا أين؟ هذا في سفر التثنية اللي هو من أسفار موسى. أنت قلت إن في أسفار موسى لا يوجد قتل أبدا. 2، قلت إن هذه الأوامر لم تكن أوامر إلهية، إنما هي تاريخ. خطأ، إنما هي أوامر مباشرة من الله حسب كتابك. تعال نشوف، نقرأ في سفر صموئيل الأول الإصحاح 15 العدد 2، يقول: هكذا يقول رب الجنود. من هو اللي يقول؟ رب الجنود: إني قد افتقدت ما عمل عماليق بإسرائيل حين وقف له في الطريق عند صعوده من مصر. بعد ماذا يقول في الآية التالية؟
يقول فالآن اذهب واضرب عماليق ولا تعف وحرموا كل ما له ولا تعف عنهم بل اقتل. من يقول هذا الكلام؟ رب الجنود إلهك. بل اقتل رجلا وامرأة طفلا ورضيعا بقرا وغنما جملا وحمارا. فكيف يكون تاريخ وهو أمر مباشر من رب الجنود إلهك؟ 3. طبعا أنت اتهمت لا، أنا لو أنت تابعت البث جيدا ستجد أنني أتيت بتفاسير مسيحية. تعال نشوف هذا التفسير. التفسير تدرس يعقوب ملطي يقول أمر إلهي بمحاربة عماليق. مين اللي آمر هنا؟ الإله هو اللي آمر. 3. طبعا قلت أن المسيحية انتشرت بالمحبة، وهذا لا يقوله شخص قارئ 0% من التاريخ. من الذي أقام الحروب الصليبية؟ من الذي احتل المغرب؟ من الذي احتل الجزائر؟ من الذي احتل العراق؟ من الذي أباد الهنود الحمر؟ من الذي أقام الحرب العالمية الأولى والثانية؟ من الذي احتل العراق؟ من الذي احتل ليبيا ودمرها؟ من الذي احتل واحتل واحتل؟ أنت إذا قلت أن المسيحية لم تنتشر بالسيف فأنت لم تقرأ التاريخ قط. أجبني على هذه. من الذي احتل العراق؟ من الذي احتل سوريا؟ من الذي احتل لبنان؟ من الذي احتل فلسطين؟ من هل تعلم أن الحروب الصليبيون حينما دخلوا إلى القدس، يقول لنا المؤرخ ويل ديورانت في كتابه قصة الحضارة، النساء عنا بالسيوف، الأطفال كانوا يرمون من أعلى الأماكن. هذا الكلام قالوا في كتابه قصة الحضارة الجزء 15، ما زلت حافظ الجزء إلى الآن، الجزء 15 صفحة 25. قال هذا الكلام. من الذي فعل ذلك؟ المسيحيون هم من فعلوا هذا. لما قلت إن اليهود لم يستخدموا السيف أو لم يجبروا أحد على الدين، كلامك أيضا خطأ. لحظة، أعطيني لحظة أخرج لك طب خلينا أجاوبك قبل ما آخر نقطة أرد عليك، لأنك أنت طرحت عدة أمور. آخر نقطة، خليني أخرج هذا النص. هذه آخر نقطة، لأنك أنت طرحت عدة نقاط فلازم أرد عليها كلها. استدعيها إلى الصلح، بس أنا عم أدور النص. شو بدك نص بعطيك إياه يا زلمة، هجاوبك. لحظة وجدت النص يا زلمة بتدور وجدت النص. عمالك بأشياء مش فاهم راسك من رجليك فيها. وجدت النص. استنى بس، أنا ما قطعت. دعني أكمل. ما قطعت. دعني أكمل ما قطعت. دعني أكمل. تعال نشوف. أنت قلت إن اليهود لم يجبروا أحد على اعتناق أي دين. هذا تفسير القمص تدرس يعقوب ملطي. انظر ماذا يقول عن الصلح، حيث تكون شروط الصلح هي: أولا جحد العبادة الوثنية والدخول إلى عبادة الله الحي. 2 الخضوع لليهود. 3 دفع جزية سنوية. هذه شروط من؟ هذه شروط اليهود بحسب كتابك. قلت اليهود لم يجبروا أحد على الدخول في الدين. لا، هم اليهود وضعوا شروط. أول شرط جحد العبادة الوثنية بدون مقاطعة إذا سمحت. جحد العبادة الوثنية والدخول إلى عبادة الله الحي. هذا كلام القمص المفسر المسيحي تدرس يعقوب ملطي. إذن هذا مش كلامي أنا. فراجع معلوماتك تاريخيا جيدا ثم ألقي يا زلمة شو اللي بتحكي انت؟ خلينا اجاوبك يا زلمة. اذا انت مش فاهم راسك من رجليك مشان تدافع عن الاسلام عمالك تحكي كلام مش فاهم راسك من رجليك. اسمع استنى بس خليني ارد بدون اساءة. نحن لا وين الاساءة؟ بايش انا اسأل؟ استنى خليني ارد على هذه النقطة. وين الاساءة؟ من عندي
استنى، انا جبت كلام من عندي؟ لا، انا جبت طبعا كلام جبت كلام من انت من كتابك. راسك مش من عندك. استنى بدون يا اساءه ولا زلمه سوء اذا نفسك انت من المايك. بتقرا شيء مش فاهمه. تكلم باحترام، تكلم باحترام. لا يا عزيزي، استنى بس، معلش، استنى. انا جبت اذا انت تفاسير. مش فاهم شو بتقرا، واحد بيقرا استنى. شغله مش فاهمها، خليتك انت تحكي نص ساعه، طيب طيب خلي سيبني بحالي. طيب استنى بس، استنى. انت كتابك الذي قال اذا عنك انت في مش سفر. فاهم مش استنى هسوي لك يعني، استنى مش مشكلتي يا استنى مشكلتك انت. انت كتابك، انت كتابك الذي قال عنك في سفر ايوب عديم فهم. مش انا اللي عديم فهم، انت اللي عديم فهم بحسب كتابك. انا اتيت لك بالتفاسير، اتيت لك بكتابك، اتيت لك باقوال علمائك، مش كلامي هذا. هذا طيب، مش كلامي، كلامك. طيب خلص بكفيك، يعطيك العافيه، كلمه نص ساعه تحكي، رد خلينا نحكي 10 رد رد دقائق. بالادله، رد بالادله بدون اساءات. ما تقوليش انك مش فاهم شيء. انا نقلت كلام علماء. طبعا مش فاهم. تعرف مش معناتنا ما اقول اذا لك مش كررت فاهم معناته مرتين انت يسوي غبي، لك من لا. المايك. كل اذا انسان كررت لا مرتين يفهم، يسوي في عنده لك من شغلات لا المايك. يفهمها. تكلم يتعلم بادب. الانسان طول ما كبر يتعلم. اسمع، طيب طيب خليني اخذ لك اياه تكلم واحده بادب. واحده. ما تقولش مش فاهم، ما تقولش مش فاهم. تكلم باحترام. انا احترمتك يعني واعطيتك انت لا فرصه فاهم كل بالكامل. شيء يعني؟ رد، بدي يلا رد اسالك، رد. يعني انت خلينا فاهم نشوف. كل شيء يعني؟ خلينا نشوف. يعني انت على قد مثقف يعني؟ طب اسمع شوي. ما تتهمنيش بعدم عزيزي الفهم، اول وانا شيء، نقلت لك بالادله. انا نقلت لك بالادله، بالمراجع معلش انت وبالادله. ما عندك تقوليش مش فاهم. ادله، معلش ادلتك ما هي مقطوعه من مكانها، انت ما عندك رد ادله طيب، يلا كامله، انت يلا عندك رد. نص الادله. يعني حينما اقول لك رد لا بالادله، رد تذهب بالادله. للصلاه، ما بقول لك وانتم سكارى، لكن قطعت كلمه السكارى، انا مش معناته انت لا تذهب للصلاه. عزيزي ولا انت تقربوا، قطعت ولا تقربوا، مش من ولا تذهبوا. الشيء ولا اسمع، تقربوا. طب انت خليني الايه مش اخلص لك، عارف. انا افهمك الاشياء اللي مش فاهمها انت، ماشي؟ انت اللي مش خليني فاهم. 10 تقرا دقائق. الايه ولا تذهبوا، والايه تقول ولا تقربوا. انت اللي مش فاهم. طلعت مش حافظ لكتابك ولا كتاب مش غيرك. مشكله. طيب يلا. طيب خليك معي، خليك معي. اول شيء تحكي لي المسيحيه انتشرت بالحرب. اي حرب انتشرت فيها المسيحيه؟ حينما اتوا على فلسطين وحاربوا لماذا بفلسطين؟ ما حاربوا بالعراق الصليبيين؟ لاجل البلاد المقدسه التي يذهب عليها من اوروبا لكي يحجوا فيها. هذه بلاد مسيحيه غزاها العرب ومنعوا المسيحيين من الذهاب اليها، فاتوا الغرب لكي يخلصوا هذه المنطقه من يد الغزاة. ايوه، لم ياتوا لكي يصنعوا دين، الدين كان موجود، المسيحيه كانت منتشره في العالم كلها، ولا يحتاجون ان يبشرون لان البلاد كانت كلها مسيحيه. ماشي؟ هاي اول مشكله. لا تعدش وتزيد بموضوع الحرب الصليبيه. الحرب الصليبيه هي تطهير المنطقه من الاسلام لانها بلاد مسيحيه، هاي كانت كل الفكره تبعتها. اثنين، يعني زي هلا عندك السعوديه حينما ياخذها خلينا نحكي الشيعيين او ناخذوها البوذيين، والمسلمين يحاربون البوذيين، يريدون تطهير المنطقه من البوذيين، فهي دوله اسلاميه. طيب اثنين، الحروب التي تقول عليها في بلاد العرب لم تكن لاجل الدين، لان الدين قبل ان ياتي الاسلام كانت كل البلاد مسيحيه. انت بلدك كانت كلها مسيحيه، اين المسيحيين؟ الاسلام قد محاهم. ليبيا اين المسيحيين؟ الاسلام قد محاهم. انا بسالك، المغرب، الجزائر، هذه المناطق كلها كان فيها قديسين وخرج منها قديسين، اجى الاسلام ومحاها. لكن سؤالي، تقول يوجد مسيحيين، نعم يوجد مسيحيين، لماذا؟ لأن المسيحيين قد طبقوا الآية القرآنية وهي التوبة 29، دفعنا الجزية، فالجزية كنا ندفعها، ولهذا السبب بقينا نحن مسيحيين، فقد اشترينا إيماننا بأموالنا، والإسلام باع إسلامه وأخذ مقابلها أموال. لو كان الإسلام حقيقة الإسلام لا يقبل الرشوة، يقبل أن يجعل الجميع بالدين، بس الإسلام قبل الرشوة وسكت وجعل الناس تعيش. ثلاثة عزيزي، اليهود لا يقبلون أي إنسان يدخل إلى دينهم، لأن اليهودية كما قلت لك هم أسباط 12 سبط، وهذه الأسباط هي لهم ديانة أو لهم عقيدة. في صوت عندي؟ في في صوت؟ اي واحد طيب سيقول لي لهم اعطيني عقيدة. المايك. عن اذنك بس، عن اذنك.
أي واحد يقول لي سأعطيني المايك عشان يرد، أنا سأقوم بحضري. أنا عارف كيف أحاول وأعرف كيف أرد. يا أخ محمد محمود دعني أرد، عزيزي لو سمحت لا تتدخل، لا تتدخل. أنا أعرف كيف أرد، يعني لا تحاول أنت بكلامك هذا كأنك بتظن إني أنا جاهل لا أعرف أرد عليه. بعد ما أخلص تعالوا رد. تفضل يا أخ. طيب، خلينا نيجي للتثنية. أنت تقول التثنية يوجد فيها الله قال لشعب إسرائيل ماذا يعمل بالناس الذين عبدوا الوثن. يا عزيزي، يجب أن تفهم أن اليهود نفسهم قد عبدوا الوثن، والله قال لليهود للأسباط أن يقتلوا اليهود الذين يعبدون الوثن أو يرجعوا لإلههم من جديد. ولهذا السبب تجد أن الله جعل هذا الشعب يكون عبيد عند الديانات الأخرى لأنهم عبدوا آلهة غريبة. فعزيزي، هذا شريعة الله أراد أن يعاقب هذا الشعب لكي يعلم هذا الشعب أنه يوجد إله. الأرض لم يكن بها إله، ولكي يعلم الشعوب أنه يوجد إله استخدم هذا الشعب لتعليم العالم أنه يوجد إله حقيقي، وهذا الإله مع هذا الشعب. فهمت؟ ولهذا السبب لا ترجع وتقول لي أن الله يعاقب. الله بعد ذلك لم يستخدم الحروب للشعوب، انتهى موضوع الحروب، هذا كان تاريخ وانتهى. فهمت كيف؟ وأنا نرجع للتاريخ من جديد. خلص كلامك؟ ماشي. إذا بدك تحكي بدك تعطيني أدلة، أنا أرد زي ما تعطيني أدلة أن اليهود حاربوا البلاد الأخرى لكي يدخلهم من اليهودية. ماشي. أنا أرد كما أريد، ما تقوليش ما تقولش، أنت ما تشترطش علي. أنا أعطيتك راحتك في الرد، انتهى الموضوع. انتهيت من ردك؟ انتهيت من ردك؟ كيف؟ انتهيت من ردك عشان أرد. رد، بس رد على أساس قلت لك ما تشترطش علي، لا تشترط علي ماذا أرد. اتركني أنا لا لا كما أريد كما أريد. خلاص دليل على كلامك. كملت ردك، كمل كلامك تعطيني دليل على كلامك. كلامه بس مسخ. خلاص ما قطعتكش صح؟ لم أقاطعك. أول شيء الجزية. يا أستاذ كتابك قال عنك ادفع الجزية، قال لك ادفع الجزية. تعال شوف كتابك أهو، رسالة بولس إلى أهل روميا الإصحاح 13 العدد 7 يقول: فأعطوا الجميع حقوقهم. الجزية لمن له الجزية. سمى الجزية حقوق إلهك أو رسولك بولس المأمور من الإله حسب عقيدتك، قال لك الجزية لمن له الجزية. أعطي الجزية لمن له الجزية. تعالوا نشوف تفسير القمص تدرس يعقوب ملطي. ماذا يقول في تفسيره لهذا النص؟ في خضوعنا للسلطان نمارس وصية إنجيلية كجزء لا يتجزأ من حياتنا الروحية. هذا الخضوع، لحظة بس، هذا الخضوع لا يكون بالفم أو باللسان، وإنما بالعمل الجاد بإيفاء الوطن حقه إلى آخره. ثم يقول أن الرسول، هنا ينقل عن القديس يوحنا ذهبي الفم، أن الرسول قد حول ما يراه الكثيرون ثقلا إلى راحة. فإن كان الشخص ملتزم بدفع الجزية، أنت ملتزم بدفع الجزية بحسب كتابك، إنما هذا لصالحه. أنت من صالحك تدفع الجزية حسب كلام علمائك، لأن الحكام، أو أعطاك السبب، لأن الحكام خدام الله مواظبون على ذلك بعينه، يسهرون مجاهدين من أجل سلام البلد من الأعداء ومن أجل مقاومة الأشرار كاللصوص والقتلة، فحياتهم مملوءة أتعابا وسهر. بينما تدفع أنت شوف، أو بيوجه لك الكلام، بينما تدفع أنت الجزية لتعيش في سلام، يحرم منه الحكام أنفسهم. هذا ما دفع الرسول بولس أن يوصينا، لا بالخضوع للحكام فحسب، لا أنت ما تخضعش للحاكم بس، وإنما بالصلاة من أجلهم، الصلاة لحكام المسلمين، الصلاة لحكام لمن؟ المسلمين. إذا كتابه قال الجزية لمن أعطوا الجميع حقوقهم. سمى الجزية حقوق، والحقوق لابد أن تعود لأصحابها. هذا أولا. ثانيا حروب الصليبية. قلت إن الصليبيين دخلوا للقدس عشان يعيدوا الأرض ومش عارف.
طيب ليش دخلوا لمصر؟ ولا مصر أرض مقدسة؟ ليش دخلوا إلى شمال أفريقيا؟ ولا شمال أفريقيا مقدسة؟ لماذا دخلوا إلى تركيا أنطاكيا تحديدا؟ ولا أنطاكيا بلد مقدس يدخل المقدس؟ ثاني هذا السبب، هذا الرد الثاني. ثالثا، أتحداك واتحدى أكبر قسيس عندكم أن المسلمون عندما دخلوا إلى فلسطين حرموا المسيحيين حقوقهم، أو طردوا المسيحيين، أو قتلوا المسيحيين. أتحداك تثبت هذا الكلام بالدليل والبرهان. أما أنا أثبتت لك بالدليل والبرهان ما فعله الصليبيون عندما دخلوا إلى القدس، كما ذكر لنا المؤرخ الألماني ويل ديورانت في كتابه قصة الحضارة الجزء الخامس عشر صفحة 25 يقول: كانت النساء تطعن بالرمح، النساء تطعن بالرمح، والأطفال كانوا يرمون من أعلى الأماكن. هل هذه هي الحروب المقدسة؟ هل هذه هي تقديس الأرض عندكم بقتل الأطفال، بقتل النساء؟ هل هذه هي تقديس؟ حجتك إنهم دخلوا، وبعدين أنا بتحداك أن المسلمين منعوا المسيحيين من شعائر دينهم. بتحداك، تحدي لك. خليني أتكلم عن شيء آخر، وهو عمر بن الخطاب لما دخل لفلسطين. أنت تكلمت عن من؟ تكلمت عن فلسطين. تعال نشوف العهدة العمرية التي أعطاها عمر بن الخطاب للمسيحيين. انظر ماذا يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما أعطى عبد الله عمر أمير المؤمنين أهل إيلياء من الأمان. من الأمان أعطاهم أمانا لأنفسهم وأموالهم وكنائسهم وصلبانهم وسقيمها وبريئها وسائر ملتها، أنه لا تسكن كنائسهم، إلى آخر النص. أنا يهمني هذا. ماذا يقول هون؟ العهدة العمرية. وللمسلمين غزوا البلاد يا أستاذ. فلسطين فتحت بالصلح، وأن المسيحيون في فلسطين هم الذين استقبلوا عمر بن الخطاب، وهم الذين سموه العادل، الخليفة العادل، هم الذين سموه بذلك. ثم تقول لنا، طبعا أنت قلت إن أين المسيحيين في ليبيا؟ المسيحيين في ليبيا مش موجودين، لأن البلاد دخلوا للإسلام ببساطة جدا. أما إنه حجتك إنه مش موجودين في البلاد، يعني المسيحيين مش موجودين في ليبيا أو في بلاد أخرى، هذه ليست حجة. تعرف لماذا؟ لأن المسيحيين إلى اليوم موجودين في مصر، موجودين في سوريا، موجودين في فلسطين، موجودين في لبنان، موجودين في هذه البلدان التي فتحها المسلمون. ولكن السبب إنه في سوريا لم يدخلوا كلهم للإسلام، وفي فلسطين لم يدخلوا كلهم للإسلام، دخلوا معظمهم وبقي البعض منهم. بالنسبة للمغرب، على فكرة المغرب فيها مسيحيين وفيها يهود إلى اليوم، عشان بس لمعلوماتك. الجزائر أيضا فيها قليل من المسيحيين. في صوت؟ عفوا بس انقطع واحد اتصل. ممنوع الاتصال، لا تتصلوا يا إخوة. قل يا إخوة لا تتصلوا. في صوت. طبعا بالنسبة لليهود إنهم نشروا دينهم يعني كانوا يجبروا الناس على اعتناق دينهم. أنا أثبت لك بالدليل. لا. أعطيني دليلا وبرهانا على ذلك. على فكرة لما تتكلم أنت بتحكي بس إيش دليل عندك؟ استنى. أعطيني دولة دخلت اليهودية على طريق الحرب هاي. أعطيني دولة، يلا. استنى. أعطيني دولة. أنت يهودي ولا مسيحي؟ ما بديش استنى. أعطيني دولة. بس أنت يهودي ولا مسيحي؟ يا عمي أعطيك. ما أنت بتكذب على الكتاب المقدس. تكذب على الكتاب المقدس أنت. أنا من واجبي أن أدافع عن الكتاب المقدس. أنا مش سائل عن اليهود، بس أنت بتكذب على الكتاب. عندي يا ناس. هلا خليني أخلص كلامي أنا. اسمع، بدون اتهامات. لا عزيزي، أنا لم آتي بشيء من عندي. أنا لم آتي بشيء من عندي. لا، أنت جبت معلومات غلط من عندك، مش الكتاب غلط.
هذا يكذب ويرمي كذيب من عنده. مين اللي طالب المايك يا إخوة؟ أنا أمثال هؤلاء لا أتكلم معهم. زيادة أي دليل، ولما أنا أتيته بالمراجع ومن كتابه بيقول لي أنت اللي بتكذب. في واحد جريء أكثر من هذا الكلام؟ شيخ لم يعطيني مرجعا واحدا على كلامه، وأعطيته العكس. قال لي لا، في سفر التثنية مش موجود قتل عندنا، في شريعة موسى مش موجود قتل. أثبت أنه في قتل وما استطاع أن يرد. ولما برد عليه بالأدلة بيقول لي أنت اللي بتكذب. مين اللي طلب المايك يا إخوة؟